السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيدة كالعادة بلقائكم مرة أخرى وتنتمنىكم تكونوا بتمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نجهزوا مع بعضنا أو نوجدوا مع بعضنا كلاص جديد رائع راقي يحمر لك الوجه في الضيافة أو مع الحباب أو مع العائلة أو مع الوليدات أو مع مول الدار اللي حبيتي، وين فين ما حطيتي غادي يحمر لك الوجه. هذا الكلاص رائع جدا، كيوجد بسهولة أكيد، والطعم ديالو مختلف والشكل كذلك والتقديم مختلف جدا. بسم الله على بركة الله غندوزو إن شاء الله للطريقة والمقادير مع بعضهم في نفس الوقت كيف ما تعودنا. غنحتاجو الكلاص ديالنا واحد الكيس أو علبة ديال بودرة ديال الموس، شفتو بطعم الفانيليا، فيها 110 غرام. هاد الموس والبودره ديال الكلاص راهم نفس الطعم تقريبا، ولكن يبقى الاختلاف في لا تكستور شويه بالنسبه للكلاص. صافي كناخذوا داك المحتوى ديال العلبه ديال الموس، كنفضيها او كنفرغها في واحد البول او اناء عمل، ثم كنضيف ليها 250 ملل ديال الحليب يكون متلج مزيان كيف ما شفتوا معايا فيه قطع الثلج، يكون حطيناه في كونجيلاتور او في المجمد مده ديال 10 دقائق تقريبا حتى ياخذ بروده جيده. غادي نطرب هاد العنصرين مع بعضهم حتى يطلع عندي جيدا القوام ديال لاموس. بالنسبه للحليب فهو 4 بالنسبه للناس ما عندهمش ميزان. صافي من بعد ما كيطلع ليا داك اللاموس ديالي بحال هكذا، فهو كيبدا عندنا الاساس ديال الكلاص ديالنا جهزناه. غنمروا دابا الاضافه الاولى، كنترك الباطور ديالي او الخلاط الكهربائي على جنب، وكنمر الاضافه الاولى اللي هي زبده اللوتس الرائعه، واللي غتلقاو عندي في القناه عده وصفات بها، منها بسبوسه، منها تشيز كيك، منها كاسات اللوتس. غنخلي لكم كلشي هاد الوصفات في صندوق الوصف ان شاء الله رب العالمين. كنضيف ملعقه ديال الطعام ممتلئه من زبده اللوتس. بالنسبه لزبده اللوتس كنشريها علاش؟ حيت المنزليه كتكلف، ولا بغيتي ديرها غير بالمقادير المتوفره ما كتجيش بحال الدا ديال هذه، فكنفضل نشريها من المفضل. الا بغيتو نحضرها لكم ولكن راه كاين بعض العناصر اللي غير متواجده وصعب الحصول عليها، لذا فما مازال ما عمرني وجدتها لكم، تناخذ رايكم، لا حبيتو نوجدها لكم. كنطرب داك زبده اللوتس مع الكلاص ديالنا حتى كتنسجم فقط واحد المده قليله، ثم غنضيف الاضافه الاخرى اللي هي بسكوت اللوتس. علاش البسكوت؟ باش يعطينا القرمشه في قلب الكلاص ديالنا. غنضيف 6 حبات او 6 بسكوتات ديال اللوتس، غنقسمهم بين اليدين ديالي فقط، هما مقرمشين وغيبقاو مقرمشين ما غيرطابوش في وسط من الكلاص نهائيا. انتم ان شاء الله غتجربوا غديروا وغادي تردوا عليا. كنخلط الكل مع بعضه جيدا، ثم هنا غادي نكون جهزت القالب او المول او اللي بغيتو الشكل اللي تحبوا، الحجم اللي تحبوا. انا اختاريت هنا هذا الشكل ديال الفلوغ غير اطار، يمكن لكم تستعملوا الدائري، المربع، تستعملوا ديال السيليكون، يعني ما شاء الله القوالب كثيره، لكن كيبغي الانسان يغير. فهنا اختاريت لكم اليوم هذا التقديم هذا، نتمنى يعجبكم وديروا بحالو غيعجبكم بزاف. هنا وقع لي الكلاص. صافي كنقاد الكلاص ديالي في الاطار ديالي جيدا، ثم غندير واحد الكميه في مول ديال السيليكون، قوالب صغيره على شكل الوردات كذلك، لكن في قالب ديال السيليكون وليمون صغار. هادو كنستعملوهم في الحلويات العاديه او في لي فينوسيف، فاش ما بغينا كنستعملوهم. المهم هما موجودين، الكل عندكم استعملوا بحالهم، ما عندكم استعملوا مول اخر يكون صغير. صافي من بعد ما كنغطيهم كندخلهم المجمد. انا خليتهم كالعاده ليله كامله، هما 3 سوايع حتى 4 سوايع كيكونوا جاهزين معكم. 6 سوايع جيدين جدا باش تكونوا مرتاحين. كنديمولي الكلاص ديالي، كنزيد المول غير بشويه كيتزال، مجرد ما كنزلوه من الكونجيلاتور كنخلي واحد 3 حتى 4 دقائق. صافي كيتحيد منه داك البروده من برا، كنبدا كنديمولي بهذه الطريقه هذه، كيتحيد غير بشويه. حيدوه، غنجيب داك الكلاص اللي عندي في المول الصغير ديال السيليكون،
الوافدات وغنبدا نزين بهم. درت هاد الوافدات عندي في هاد المول ماشي بحال كل وافده شكل، لذا فجاني الشكل ديالو رائع. حتى بالنسبه للضيوف ديالكم ملي غتقدموا غيعجبهم بزاف. صافي غنزين بهاد الوافدات، ثم غنجيب اللي تبقى ليا من زبده اللوتس. هذيك القنينه ديال زبده اللوتس راني مستعملاها من قبل معكم، استعملتها في اللي كانت وصفه حصريه، وهي الحشوه بزبده اللوتس في الصابلي في عيد الفطر المبارك. غادي نخليها لكم كذلك في صندوق الوصف. ذوبت داك اللي تبقى على بان ماغي، القنينه حطيتها على بان ماغي وذوبتها قليلا، ماشي تولي سخونه بزاف لان غتذوب لينا الكلاص. وضعتها في هذه القنينه اللي كنستعملها في لي صوص وفي طريقه تزيين. جيت هنا ننزل بسرعه. فاش كتبدا تنزل كيبدا يبرد، ما كيبغيش ينزل مزيان من القنينه لاني ما سخنتوش بزاف، يعني غير شويه باش ما يذوب لياش الكلاص. فمني شفتو ما بغاش ينزل فحيدتها ورجعت كملت بالملعقه، يعني زينت عشوائي وجا جدا رائع الشكل. وكملت زين ديالي بسكوت اللوتس. يمكن لكم هنا فاش تكملوا تزين دخلوه شويه مثلا يبرد، او لا مباشره تقدموه كيبقى لكم اختيار. لا قدمتوه مباشره فهو قابض راسو وزوين بزاف، بغيتو تخليوه مازال حتى يكملوا مثلا الناس الاكل ديالهم او هذا عاد تقدموه كيبقى جيد. صافي هنا غنضيف هاد ليكور بالشوكولا. درت شوكولا مغربي بالابيض والاسود وحطيتهم في ليكور، واحد القوالب ديال السيليكون خاصين بالشوكولا، وزينت بهم كذلك. كتبقى اضافه ولكم الحريه يعني حسب الرغبه ديالكم. هذا هو الكلاص ديالنا، هذا هو الشكل ديالو رائع جدا رائع، واللذه لا تقاوم، والمنظر يا سلام. يعني ما نقولكش الا حطيتيه في العراضه فالناس غتحبوا بزاف بزاف بزاف. يعني الشكل ديالو كيوكل قبل ما تبدا تاكل فيه. كي قلت لكم جا رائع، لا داعي للشكر فيه بزاف. واش هكا راسو. الا مازال ما درتولناش لايك للفيديو ديروها. اول ما كتشوفوا القناه مرحبا بكم، كاين مربع احمر تحت من الفيديو، صابوني سبسكرايب او اشتراك، اشتركوا معنا وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وما تنسوناش من تعليقاتكم المحفزه والايجابيه والرائعه اللي كتشبه قلوبكم الرائعه جدا. القلب يخاطب القلب، فكل ما أعطيكم من القلب، وكذلك نحس بتعليقاتكم بوجودكم الرائع كذلك هو من القلب. شكرا لكم على التتبع، على الوفاء الدائم. غادي تشوفوا معايا هنايا بعد ما قطعنا الكلاص ديالنا، غادي تشوفوا معايا الشكل ديالو كيجي رائع جدا مختلف، كيجي زوين بزاف. كنقدموه بهذا الشكل هذا. يمكن لكم تقدموه مع الفواكه كي قلت لكم، مع اشياء اخرى، كيبقى على حساب اش من مناسبه بغيتوا تقدموا فيها هذا الكلاص. مهم كنضمن لكم انه رائع جدا ويحمر لكم الوجه. الا بغيتوا تكونوا مشتركين متميزين، ما عليكم الا الضغط على داك الكلمه غجوان دغليه كتكون حدا ابوني.